عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد صلاح والمنتخب وحسام حسن واستبعاد صلاح وليفربول وقصة والخطاب اتحاد الكورة ومين صلاح جاي ولا مش جاي المعسكر. اتحاد الكورة يرغب بقوة بوجود محمد صلاح مع المنتخب حتى لو مصاب، وعايز القرار الإدارة الطبية للمنتخب هو اللي يدي القرار عشان يبقى مطمن ان صلاح حتى في حالة ان هو عودته لليفربول يبقى موجود مع المنتخب. يعني هو حتى لو هيكمل علاجه بس يبقى هو الحالة الطبية متشخصة من عندنا مع الجهاز الطبي. طيب ايه قصة محمد صلاح والكواليس يا جماعة؟ معسكر المنتخب يوم 18 معسكر المنتخب يوم 18، واول مباراة للمنتخب يوم 22 في الامارات. عظيم جدا. محمد صلاح عنده 4 مباريات مقبلة مع ليفربول، يوم 7 يوم 10 يوم 14 يوم 17. طيب يبقى او انضمام او معسكر المنتخب يوم 18. صلاح اخر مباراه ليه يوم 17. اذا صلاح في حاله مشاركته في اي مباراه اذا يبقى صلاح سليم وكويس، يبقى هينضم للمنتخب. الموضوع بسيط جدا. المنتخب يرغب في وجود محمد صلاح، الموضوع لذيذ جدا ومفيش اي مشاكل خالص. صلاح هيكون موجود مع المنتخب والتشخيص هيكون من عندنا ولا في اي حاجه خالص. الموضوع يبقى هادي ومفيش اي حاجه خالص، وان شاء الله باذن الله نتمنى التوفيق لكابتن حسام حسن.